السلام عليكم بنات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو. وكيف ما عودتكم دائما اي حاجة كنجربها وكتعجبني بزاف كنبغي نبارطاجيها معكم باش نستافدوا جميع. اليوم غادي نشارك معكم عطور مقلده بحال original اللي هما هادو اللي معروفين ب 49، يعني الثمن ديالهم قل من 50 درهم، غير 49 درهم. هذا هو الشكل ديالهم، كيعطيوهم لكم في هاد البوشيطه هكا في noir، والكتالوج ديال الرويحات اللي عندهم. يعني اي ريحه original بغيتيها غادي تلقايها عندهم بثمن 50 درهم، يعني كتعطيها 50 درهم كترد لك درهم. 49 درهم. راه معروفين هاد الروايح ديال 49، غنيين عن التعريف واي واحد كيعرفهم وكنجربوهم من زمان. انا شخصيا كنستعملهم سنين هذه. فايت لي شاركت معكم في القناة فيديو خاص بالروايح النسائية. اليوم بغيت نشارك معكم ديال الرجال باش يكون هكا التنوع. المهم غادي نبداو باول رويحه اللي référence ديالها هو 195، الاسم ديالها Terre d'Hermès. زوينة البنات وخطيرة، جربوها وردوا عليا في التعاليق، راه غادي تعجبكم بزاف. هاد ثلاثة الانواع اللي شاركت معكم البنات انا كناخذهم دائما، يعني عندنا معتمدين في الدار، داكشي علاش شاركتهم معكم. كاين le choix بزاف عندهم، راه ملي كتمشي راه كتحيري. المهم سيري وشوفي واختاري على عينيك. المهم ال référence الثاني اللي هو هذا اللي 238 ديال Dior Sauvage، حتى هي زوينة والريحه ديالها قوية وكتبقى خصوصا في هذه الوقيته هذه ديال الشتاء، حتى هي زوينة البنات، كنصحكم بها. هكا تاخديها cadeau ولا تشريها لشي واحد عزيز عليك. هو هذا كما كتشوفوا معايا في الصورة راه déjà مبدي، لانه معتمد عند خويا بزاف وكيستعملوا بواحد الشكل كبير، واخا كيمشي ياخذ référence اخر ضروري. هذا هو الاول اللي référence ديالو 213 Tom Ford من Black Orchid. صراحة الله البنات خطيرة هاد الريحة وكتحمق، و top point فيهم بثلاثة هاد الرويحات اللي شاركت معكم. انا شخصيا كتعجبني، يقدر مثلا شخص اخر يعجبو شي référence اخر، لان الريحة راه كتختلف من واحد لواحد، كاين اللي كتعجبو القوية، كاين اللي كتعجبو الخفيفة. المهم الناس اذواق والاذواق لا تناقش. المهم انا شاركت معكم هاد ثلاثة ال références باش نسهل عليكم، يعني الا مشيتو للمحل غتقول لها غير référence وشمو غير ثلاثة انواع، حيت لفتو ثلاثة ديال الانواع غادي يدوخوا ما بقاوش تعرفوا اشنو تاخذوا. المهم انا قلت لكم هذه هي ال top point عندي ديال Tom Ford. كاينين بزاف ديال الروايح عندهم و le choix اللي غتحيروا عندهم. راه كاينه Givenchy، كاينه Mon Paris، كاينه Libre، كاين فالنتينو، يعني كاين بزاف بزاف. المهم انا شاركت معكم هاد ثلاثة ديال الرجال اللي تقدروا تمشيو تبداو بهم هما الاولين، وديك الساعة تختاروا اي ريحه عجباتكم. كيف ما قلت لكم ثمن 49 درهم، كيعطيكم بوشيطه في noir وكيعطيكم هاد الورقة معاها اللي كتكون فيها السمية ديال الرويحات، لا بالنسبة للنساء ولا للرجال. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم اللي كنتمنى من الله يعجبكم وتكونوا استفدتوا معايا واخا غير شوية، خصوصا الناس اللي باغيين ياخذوا هكا رويحه ديال الرجال. هذا هو الفيديو اللي خاصكم تشوفوه قبل ما تمشيو تاخذوا شي ريحه، خصوصا الثمن، لان الثمن ديالها رخيصة بزاف، غير 49 درهم. راه 100 درهم تجيب لك جوج رويحات اللي دوزي بهم واحد المدة اللي طويلة. شكرا لكم على المشاهدة، ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات جاية على قناتي وقناتكم سوما كوستو. الا جات على خاطركم وعجبكم محتوى القناة ما تنساونيش من like والدعم، وشكرا.